السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سائل يسأل عن علاج الكحة أو السعال الشديد. السعال أو الكحة. أنصح أولا باستخدام عصير الكرنب الممزوج بالعسل. عصير الكرنب الممزوج بالعسل. فهو شراب ممتاز مقاوم للكحة. أيضا أنصح بشراب عصير الفجل. والطريقة لإعداد هذا العصير هو أن نضع شرائح من الفجل ونضيف إليه سكر النبات. معروف سكر النبات، هك السكر المتبلور. طبعا نقوم بتهريس ذلك السكر ونقوم بتقطيع الفجل إلى شرائح، ثم نضعه في إناء خزفي. يعني شرائح الفجل مع سكر النبات نضعه في إناء خزفي ونتركه طيلة يوم كامل، أو نضعه مثلا في الليل ونستخدمه في الصباح بإذن الله. يعني كيف تترك، يعني تضعه في الليل، في الصباح ستجده عصيرا جاهزا تشرب منه يعني مقدار 4 إلى 6 ملاعق أكل في اليوم. فهو بإذن الله مفيد لمن يعانون الكحة والكحة الشديدة. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي كل مريض.